اللهم بارك لنا في يومنا واجعله شاهدا لنا لا علينا. رب متعنا براحة البال وصلاح الحال وقبول الأعمال وصحة الأبدان. يا مالك الملك وكلتك أمري واستودعتك همي، فبشرني بما يفتح مداخل السعادة في قلبي وقلوب أحبتي. اللهم إني أسألك في هذا اليوم فرجا لكل مهموم وشفاء لكل مريض ومغفرة لكل ذنب وهداية لكل عبد ورزقا لكل محتاج واستجابة لكل دعاء.